بعد اخر break من حلقة كثير مشرقطه وبارود ومهضومه وخفيفة وسريعة و creative من الليلة مع سامي خياط وفرقته. اهلا وسهلا فيكم مع مسرحية كرف، وايضا معنا Ursula the beautiful Ursula and chef Richard. سامي، عندك مشروع كمان فيلم سينما غير المسرح؟ Oh yes yes، مع الفرقة عندنا. غير على سطح القمر يعني؟ ليك، هيدا فيلم غريب وعجيب يعني. هي على سطح القمر ولا تبعك؟ لا طبعا، هيدا كمان كان عجيب غريب. لا، هيدا فيلم ما يعني ما حدا شايف مثله، لانه اول شيء ما في بلا budget، ما في مصاري. ما في ممثلين. ما في ممثلين. ما في فيلم. ما في صوره، ما في موسيقى، ما في شيء. هو أيوة، ثلاث ما خبرنا عنه. لحظة لحظة لحظه، معلش، هلا انت بعطيك دور الميت فيه. لا، الناس اللي رح يفوتوا يحضروا هالفيلم، هو معمول خاصة تحت العالم تحس انه السينما اللبنانية عم تطلع، عم تقوى، وانت عم تشوف انه عم يطلع كثير فيلم اسم الله يعني مندق على الخشب. بس هيدا غريب الفيلم، لانه بدكم تفوتوا تقعدوا خلال 3 ساعات ما في شيء، شاشة بيضاء. ليه؟ حتى يرتاح الواحد. بعدين اكيد اذا زهقوا مثلا، بعد اذا تعبوا، بنعمل استراحة ربع ساعة. قد ايه صار له اخذ وقت معك لتحضيره هيدا الفيلم؟ والله كثير كثير كثير. هذا فكرت، اخذ معي كثير وقت، فكرت فيه مليا وقلت الجمهور اللبناني بيستحق يجي يقعد بصاله 3 ساعات قدام شاشة بيضاء، بحق له. مين ساعدك بالكتيبه سامي؟ هلا استعنت بفرماشيني اسمه بنزانوميتيل دينيجينسترول. هو كتب نص، كتب لحد الاستراحة، انا كتبت من بعد الاستراحة. Okay، هلا الناس ما بيعرفوا، بيقولوا مين كتب اول قسم، مين كتب ثاني قسم، لانه كله شاشة بيضاء. والتحميله مين كتبها؟ شو هي؟ في برمشانه. دغري لقيت له وظيفة للمعتل. لا، هيدي من المخرج اجتني، هيدي تحية للمخرج كمان طبعا. لا بس تحية. لا، فكرته حلوة المخرج، لانه بدنا هلا الجمهور اللي بيكون فايت بنوزع له تحاميل اكيد حتى يتحمل 3 ساعات فيلم. يتحمل. بس الفكرة هي انه نخلي هالجمهور يلي قاعد قدام شاشة مش طول الوقت اكشن وناس وصريخ على الدينين، لا، رواق. هو ممنوع حدا ينام. ها اذا حدا بينام خلال هالفيلم بيكلها. ما في، ممنوع يفوتوا بوب كورن ما بوب كورن، لنخلي هالجو الرايق. حلو، بيطلع على الثلج ويقعد الفيلم كله سوا. كمان فكرة، كمان فكرة. كلنا رح نروح نحضر، كلنا رح نروح نحضر هيدا الفيلم. وصفت لنا لوحة كثير حلوة بيضة مع نقط يلي بتنتقلنا للعبة الثانية يلي هي بيكاسو. بيكاسو معنا الشيف ريشار. بدك تشوف الكلمات بدها تطلع على الشاشة، بدنا نرسم وبدكم تحزروا. بدنا نشوف ب3 دقايق قديش رح تقدروا تحزروا من الشيف ريشار كم رسمة. Okay؟ Are you ready? Yes. 1 2 3، تحمية للشيف ريشار. Go. بوزة بوزة بوزة. مزبوط، برافو. Next. بيتزا. Soup. قهوة. Soup. قهوة. Soup. Soup. مزبوط، برافو. Next. يلا ماشيين بكتير سرعة. شاطر بالاكل. بحر. لا. لا. حرقة. طاير. لا. موت. معدة. شو عمل لي هيك على بطني؟ دودة. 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 دودة أز. دودة دودة دودة. دودة. دودة دودة أز. دودة بالمعدة. جمجمة مع بقشة. ختيار. لا. Araignée. لا. شمس. هذا مش ولا كلمة. اخطبوط، بس لا بتعمل ميم. اسمه octopus. بشرفك هذا octopus؟ Octopus بس. يلا next next. ليش عملت لي؟ يلا. بعد عنا دقيقتين و10 ثواني. عوينات. شمس. شمس، مزبوط. عوينات شمس. عوينات شمس. مثل اللي انا اللي بشوف. Next. بطيء. Éléphant. كلب. لا. شو هيدا؟ لا، كيف هيدا؟ سلطعون. إيه، سلطعون سلطعون. كراكن. كبر الصورة شوي. Carotte، مزبوط، برافو. وردة. زهرة. بابيون. بابيون مضبوط. بابيون على وردة. بابيون. بابيون على وردة. fantôme. دقيقة و15 fantôme مضبوط. شبح. والله شاطر شاطر شيف بالرسم وبالاكل. بيسيكليت. trottinette. trottinette. moto مضبوط moto. يلا next، يلا you're doing great. بعد عنا دقيقة. هونيك. إيه بس هيك ما بتقعد تقشعك الكاميرا، ضلك. رسام. لا. palette. palette الوان. لا. لا. palette رسام. لا. صحن. صحن اكل عم ياكل. بيتزا اكل. صحن عم يتغدى. wine. Cheese and wine. Cheese and wine، برافو. خلص شبعنا. باجيت. شبعنا اكل. كله اكل. درة درة درة. maïs maïs. Corn مضبوط، corn برافو. بس شبعنا كثير ما بقى فينا. 10 ثواني يلا عجلوا. Chameau. كلب. Lapin. كلب. Monstre. سيني. اسد. اسد مضبوط برافو. يلا 3 ثواني بعد عندكم. تحت تحت شيف تحت. 11 إجابة صح. قمر. 11 إجابة صح، زقفة كبيرة للشيف ريشار اللي هو أقوى واحد بالطبخ وطلع أقوى واحد كمان بالرسم. Alright. بس رح نشوف إذا الشيف ريشار أقوى بالرسم من سابين خياط ولا سابين خياط أقوى من الشيف ريشار بالرسم. لا بالك سابين. يعني عشيتونا شيف. ما بقى فينا. بوف. اعتبري حالك. Attention, are you ready for Sabine? Yeah! 1 2 3 go! كبري كبري. نملة. ايه هي صغيرة النملة مزبوط. Next. بحر. بحر مزبوط. Next يلا. العين عنك اسم الله دقوا على الخشب. كيفاش؟ جبل. ايه شو بس لحظة مش بس يا جبل ما يهزك. Ski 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 على الجبل مزبوط. شو يعني؟ في 2000. إيه. تنين. Dragon. فكرتها اثنين طلعوا تنين. حامضة. ليمون. عصر حامض. لا okay ليمون عصر مزبوط. Next يلا. صحن فول. تخسري وقت انت عم بتمحي كفي. ما تمحي ما تمحي سابين. كيف بدي ارسم؟ بحر. تاني ميل. بيض عيون. Happy face. Halloween Halloween هالوين. ايه شو في وحش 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 ايه شبح. هالوين ولا بشعين؟ شو يعني؟ كتاب. قريتها غير شيء. تاخذي محل ماريوكا شكلك. Train. Oui. Train. Train مزبوط. قطار. Locomotive هيدي. وردة. ليه ما عم تساعدوا ميكي ماوس. ميكي ماوس. يا اخي موقف جاب رجال ما بده يساعد، ما تربحوا. لا لا قلب قلب قلب. شمعة. شمعة. بعد عنا دقيقة و20 ثانية. Bonhomme de neige. Bonhomme de neige. انا وصغير. لا. ايه وصغير بس شو؟ واحد عم يبكي. إيه، دودو. صغير عم يبكي مزبوط. دقيقة و5 ثواني. M 44. 44. ايه 77. لا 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 sorry تخربطت تخربطت. Sorry sorry. حية. لا شو هي؟ Lézard. Lézard مزبوط. بيفهم على البنوت. دعانا ال M 44. لمبة. لمبة مزبوط. Next. يلا 45 ثانية فيك تربحي للشيف ريشار. شيف ريشار مشاغب ما عم يساعدها. لمبة 220 هيدي. مربى. مربى التفاح. لا فريز. مربى. مربين مربين. صح. لا عم تمحي يا بنت. 30 ثانية رح تسبقك يا شيف. اسرع اسرع. خاتم. خاتم شو؟ سوليتير. سوليتير. مزبوط. انا عم برد وراك. بطيخ. لا. حوت حوت. يلا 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 بعد منه كبير بطل فيه فوت. شوي. طيارة. فيك فيك تاخذي وحدك، فيك تاخذي راحتك. 5 ثواني. مذبحة. ما حطوا غير شيء. 16 إجابة صح لصابين خياط. دعوستهم للشيف ريشار، دعوستهم، انت البطلة. وننتقل للعبة الثانية اللي هي ناطرينا كلنا، جلسة العوقة.